بالحلقة الماضية خبرتكم عن إنه في نوعين من الرسائل اللي بنتواصل فيها مع أولادنا. أول رسالة هي رسالة سلبية يلي بتلوم وبتحقر وبتجبر الولد حتى يتعاون مع الأهل. وتاني رسالة هي الرسالة الإيجابية المشجعة والداعمة، بتخلي الولد يحب يتعاون مع أهله ويسمع منهم. تتذكروا حكينا المرة الماضية عن الرسائل السلبية، واليوم رح نحكي عن الرسائل الإيجابية المشجعة. هدف هدول الرسائل الإيجابية إنه تساعد الولد على خياراته، بتحسن التصرف، وبتساعده على التعاون بالبيت. إذا بدنا نستعمل الرسائل الإيجابية، بدنا نفتح عيوننا ونراقب أولادنا، وكل مرة منشوف إنه عملوا شيء ولو صغير فوراً نحكي ونشجعهم، وهيك هن رح يعيدوا العمل يلي عملوه قبل ويشوفوا إنه نحن مبسوطين منهم. برافو، حبيت كيف كان اختيارك. أكيد فيك تروح تلعب، وأنا كتير انبسطت بالطريقة يلي طلبتها مني. شكراً لأنه ساعدتيني بتحضير الطاولة. كتير حبيت كيف حكيتي مع خيك. بس يوصل بيكن رح قله قديش كنتم مهذبين وشاطرين اليوم. مساعدتكن اليوم عملت فرق كتير كبير بالبيت. معليش بسيطة، أنا بعرف إنه أنت شاطر وفيك تعملها، جرب بعد مرة. أنا بحبك كتير، شو ما عملت أنا بحبك. فالرسائل الإيجابية بتخلي الولد يشعر بالارتياح بإنه الأهل بحبوه، وبتعطي معنويات، وبتشجع على المثابرة بالعمل. فبشجعكن إنه تراقبوا أولادكن وتدعموهم، وجربوا على طول تحكوا معهم بطريقة توصل رسائل مشجعة. أنا انبسطت بالقعدة معكم اليوم، بشوفكن الحلقة الجاية. Bye bye.